لماذا إيران تركز على باكستان؟ هناك نقطة لابد نوضحها للسادة المشاهد. نعم. في علم جيوبوليتيك الجغرافيا السياسية، إذا نظرنا نظرة سريعة موقع الاستراتيجي لباكستان. نعم. باكستان يعتبر العمق الاستراتيجي للعالم العربي والإسلامي، فهناك قوة كبيرة في المنطقة عيونها على المياه العربية وعلى الخيرات الموجودة في منطقة الخليج. روسيا دخلت أفغانستان بهدف وصول إلى هذه المياه، ووقف باكستان وأفغانستان سدا منيعا على الهجوم الروسي، ولم يستطع الروس وصول إلى 10 سنوات. أفغان ضحوا بالغالي والنفيس من 1979 إلى 89 سدا منيعا بظهر باكستان. الصين عيونها بالمنطقة، والهند عيونها بالمنطقة. نعم. والآن في هذه الوضع الراهن اللي نحن نعيشه، هناك تنافس قوي خفي بين الصين والهند للسيطرة على منطقة الخليج برمته. والخطر دخل بيت كل عربي وكل خليجي. أنت في الإمارات عندك 30% الوجود الهندي. الاستثمارات الهندية في الإمارات وحدها أكبر من الاستثمارات العربية والإماراتية. زد عليها العنصر البنغالي اللي هم في خانة الهند. الآن وصل الصين إلى مياه جوادر، يعني إلى الحدود مع الإمارات ومع دول الخليج، والهند يشعر بأنه إيش اليوم وبكرة الصين تلتهم المنطقة كلها. وهند باتفاق ومؤامرة إيرانية دخلت في منطقة جوادر في منطقة شابهار على بعد 100 كيلو على المشروع الباكستاني الصيني ليسبق الحدث الخطر الصيني ويلتهم المنطقة. وجود الهندي والمؤامرة الهندية طرحت في 2013 و2015 في البرلمان الهندي. لماذا نحن لا نشارك الإماراتيين في الحكم؟ يعني معناته إيه؟ معناه إذا مضينا بهذه الوتيرة التي نحن نمشي بعد 10 سنوات لن تجد عنصرا عربيا يحكم المنطقة الخليجية. يعني كيف تقول بأن هناك مؤامرة هندية على باكستان، وقد يكون هناك تحالف بين الهند وبين إيران على باكستان؟ هناك قوة تلعب في المنطقة. روس وجوده في المنطقة والمياه ولعابه تسيل المياه الخليجية، والصين والهند والإمارات وإيران في الخندق. طيب، وجود باكستان هنا عمل هناك توازن في المنطقة. باكستان وضع حدود الصين وراء حدود باكستان، مش وراء على حدود الدول العربية. لولا باكستان يعني معناته إيه؟ معناه في مشروع الجديد اللي باكستان دخل في الصين، إذا باكستان يخسر الرهان فمعناه الصين على حدود العالم العربي. الهند الآن وصل إلى حدود مسك منطقة شابهار اللي هو على حدود الإمارات المتحدة العربية. فالهند الآن مسك من أي ناحية؟ يعني تقصد تجارية؟ يعني تجارية. وإيران سلمت شابهار للهند. وجود الأمن الهندي الآن في شابهار. كالبوشين في 2007 نهاية 2016 الحكومة الباكستانية مسكت جاسوس هندي اسمه كالبوشين من قيادات الأمن في الهند. دخل باكستان بجواز مزور من إيران، واعترف الرجل أن لهم مقر مشترك في فريق عمل مشترك هندي إيراني لتدمير اقتصاد باكستان وضرب الأمن في باكستان. أيوة. واعترف بدعم كل الأعمال الطائفية التي تقام في باكستان، كل الأعمال التي ضرب للمجموعات الشيعية والضرب للبكائيات الشيعية والتفجيرات التي حدثت في شير، كلها أدارتها إيران وهند من منطقة شابهار. يعني إدخال باكستان في حرب طائفي، ضرب اقتصاد باكستان، تهريب الاستثمارات الباكستانية إلى الخارج، منع الاستثمارات الخارجية إلى باكستان، وتفشيل باكستان وجعلها دولة فقيرة تابعة لإيران. هذه كلها مؤامرة بهذا الهدف.